يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم سنتكلم عن موضوع هام جدا الجميع كان ينتظره، وهو حكم الجيلاتين المستخرج من الخنزير. لذلك الرجاء متابعة المقطع من أوله لآخره. بسم الله نبدأ. الجيلاتين، طبعا نحن سنتطرق لآراء بعض الدراسات التي استطعنا أن نحصل عليها، سواء من المؤيدين لتناول الجيلاتين الناتج من الخنزير أو المعارضين لذلك. نحن نعرف أن هذا الموضوع جدا حساس، ولن نسلم من انتقادات الطرفين، سواء المؤيد لتناول الجيلاتين والمعارض له، ولكن لابد من شرح وطرح هذا الموضوع بشكل بسيط. حقيقة لن تجدوا المعلومات الموجودة في هذا المقطع في أي مكان بهذا الشكل المرتب وبهذا التتالي وبهذه المعلومات المختصرة المفيدة. حسنا، ما هو الجيلاتين؟ الجيلاتين مادة هلامية شبه صلبة وشفافة. الجميع أصبح يعرف ما هو الجيلاتين ومن أين نستخرجه. دائما نعرف أن الجيلاتين يستخرج من عظام ومن جلود الحيوانات، ومنها جلد الخنزير. ما هو الحكم الفصل؟ كيف نحكم بشكل علمي بشكل منهجي؟ كيف نحكم على الجيلاتين المستخرج من الخنزير أو الحيوانات المباحة التي لم تذكى ذكاة شرعية؟ كيف نحكم عليها؟ دعونا نبدأ مما انتهينا به. الحيوانات المباحة التي لم تذكى ذكاة شرعية مثل البقر، الدجاج، الطيور، هذه حيوانات بشكل عام مباحة، المسلمون يتناولوها بشرط أن تذكى ذكاة شرعية. طيب إن لم تكن تذكى ذكاة شرعية، فهي هنا يختلف العلماء باختلاف موضوع اللحومات. يبدأون بقول أن هذه الدولة، هل هذه الدولة الأوروبية أو هذه الدولة الغربية معظمها من الملاحدة أم هم من الإخوان النصارى المسيحيين؟ على هذا الأساس يحكمون. فهذا الحكم نرجعه إلى حكم تناول اللحوم بالنسبة للحيوانات المباحة التي لم تذكى ذكاة شرعية. اليوم سنتطرق بشكل أساسي للجيلاتين المستخرج من الخنزير. كيف نحكم على الجيلاتين المستخرج من الخنزير؟ القول الفصل فيه هو هل استحال الجيلاتين أم لا. جميع من يتناول موضوع الجيلاتين نقطة النقاش هي هل استحال الجيلاتين بشكل كامل، أي هل كان بأصل ما ثم انتقل إلى أصل آخر بعينه. مثلا هو كان الجيلاتين بالأصل هو كان من الكولاجين. هنا بيت القصيد. حتى نستطيع أن نقرر ذلك فعلينا الأخذ بمبادئ الاستحالة. جمعت لكم 3 مبادئ يتم تطبيقها على المادة لنقول أنها استحالت أم لا. ما هو المبدأ الأول؟ المبدأ الأول أن تكون المادة النجسة قد تحولت إلى مادة أخرى مخالفة لها بالصفات. كما قلنا مخالفة لها بالصفات، كما يقول العلماء مثلا تحول النجاسة إلى رماد مثلا. 2، أن يكون التحول باتجاه واحد، أي أن المادة الجديدة الناتجة غير قابلة للعودة لحالتها القديمة النجسة. التحول باتجاه واحد كمثال توضيحي: الشجرة عندما تتحول إلى رماد، يعني الخشب عندما يتحول إلى رماد، فهذا تحول باتجاه واحد، لأنه لا يمكن أن نعيد الرماد لنجعل منه خشبا. النقطة الثالثة: أن لا يطغى مكون من منتج على باقي المكونات، أي أنه إذا اختفى أثره ضمن باقي المكونات الأخرى فهذا يعني أنه استحال إذا اختفى. أما إذا طغى على باقي المكونات فهذا يعني أنه لم يستحيل. هاي إحدى أنواع الاستحالة. حسنا، السؤال: هل يطغى الجيلاتين بصفاته على باقي المكونات؟
الجواب: بشكل عام نعم يطغى، وذلك بحسب قاعدة ترتيب مكونات المنتجات. كنا قد قمنا بإنشاء مقطع فيديو يشرح موضوع ترتيب مكونات المنتجات. تعتبر هذه قاعدة مهمة جدا، لأنها ترتب المكونات حسب الكمية الأكبر. وغالبا ما يكون الجيلاتين من أوائل العناصر، يعني من العناصر من أول 3 مكونات 4 مكونات. عندما يكون من أوائل هذه المكونات فهو من الطبيعي أن يكون من العناصر الطاغية، أي التي ممكن أن تؤثر بالمنتج النهائي. هذا مثال. لو أخذنا هذا المثال سنشاهد الجيلاتين هو بالمرتبة الثانية. هذه المرتبة الأولى، والجيلاتين يأخذ المرتبة الثانية. الكميات، يعني محصلة هذا المنتج كاملا هو عبارة عن مجموعة كميات. الكمية الأكبر هي لهذا المكون، يأتي بالمرتبة الثانية هو الجيلاتين، أي أنه مؤثر على هذا المنتج وله دور كبير بهذا المنتج. الآن نأتي إلى بيت القصيد. ما هي الآراء التي تخص حكم الجيلاتين؟ جمعت لكم 3 آراء مختلفة. الرأي الأول هو موقع الإسلام سؤال وجواب. طبعا الآن الآراء ال3 سيكون لها روابط، سأضع الروابط في صندوق الوصف أسفل الفيديو. من يريد أن يطلع، ومن الأفضل أن يطلع كل شخص على هذه الدراسات ليحكم بنفسه ويصل إلى نتيجة. كما أننا سنطرح نحن رأينا في نهاية هذا المقطع حسب ما سنتدرج بالشرح بعد قليل. نعود. الموقع هو الإسلام سؤال وجواب، موجود على الإنترنت. يعني دراسة طويلة تخلص إلى أنه رجحوا فيه على عدم تناول الجيلاتين وبينوا رأي واحد لمشروعيته. من يريد أن يدخل بالتفاصيل الرجاء العودة، لكي لا نطيل من مقطع الفيديو، الرجاء العودة إلى الرابط وفيه الشرح الكافي والوافي. هذا نعتبره رأي وسط، أي أنهم رجحوا عدم تناول الجيلاتين ومع ذلك بيّنوا وجود رأي مخالف لهذا الرأي، يعني رأي موافق لتناول الجيلاتين. الدراسة المحكمة هي للدكتور ماجد الحريري، وهو عالم غذائي يعني مختص بهذه الأمور، دكتوراه في علوم وتكنولوجيا الأغذية، لديه العديد من الأبحاث والمقالات، خبير بتدقيق الحلال. هذا الشخص يعني أنا لا أعرفه شخصيا حقيقة، ولكن الدراسة يعني يبدو أنها محكمة نوعا ما، بعنوان استحالة الجيلاتين بين العلم والفقه. أيضا الرابط موجود أسفل الفيديو. وأما الرأي لهذه الدراسة أو خلاصة الدراسة، تخلص الدراسة على أن الجيلاتين لم تطبق عليه عملية الاستحالة. من يريد أن يستفيض الرجاء العودة إلى الموقع الذي يشرح ذلك والاستزادة منه. الرأي الأخير لشخص لا أعرف خلفيته العلمية تماما، اسمه إسلام الحسيني، موجود على الفيسبوك، والكثير من الأخوة والأخوات أرسلوا لي لأعطي رأيي بالدراسة التي قدمها، لأن دراسته تخلص تماما إلى أن الجيلاتين قد طبق عليه عملية الاستحالة، وأنه حلال تناول الجيلاتين مهما كان مصدره. حقيقة يعني أنا أحترم دائما أنا أحترم الدراسة أنها تقوم على مبادئ أو منهجية علمية. الشخص هنا إسلام الحسيني يقوم على هذا الشيء. البحث بعنوان لماذا الجيلاتين المستخلص من الخنزير طاهر وحلال مع أن الخنزير محرم في ذاته، الرجاء أيضا اطلاع عليها. الآن دعونا نتكلم قليلا لنصل إلى النتيجة النهائية، نتيجة الرأي الخاص بنا. الآن الجيلاتين باعتبار هنالك رأي أكثر من رأي أو اختلاف، أنا أتكلم عن الجيلاتين المستخلص من الخنزير. بما أن هناك آراء تحلله وآراء تحرمه، فهو يدخل هنا بحكم المشبوه.
قبل أن نبدأ بقراءة جزء من حديث الرسول صلى الله عليه وسلم، دعونا نتعرف على معنى الشبهة. سنأخذ جزء من معنى الشبهة والباقي متروك لكم قراءته. معنى الشبهة شيء من جهة يشبه الحرام ومن أخرى يشبه الحلال. إذا كان للشيء هنالك دليل على حله ودليل على حرمته أدى للاشتباه. هنا يعني يعتبر الجيلاتين في هذه بحالته أنه مشبوه. الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث الشبهات وهو مشهور هذا الحديث قال: إن الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. تكملة الحديث الشريف. إذن الجيلاتين في هذه الحالة، لو سلمنا في هذه الحالة، فهو يدخل في حكم المشبوه ما دامه في حكم المشبوه، ومن الورع تركه. علينا أن نسأل أنفسنا بعض الأسئلة: هل الجيلاتين ضروري لحياتنا؟ هل هو أساسي مثل كثير من العناصر التي لا يمكن أن نستغني عنها؟ الجواب لا. هل تتوفر بدائل؟ الجواب نعم. دائما نتكلم عن جيلاتين المستخرج من الخنزير. ما هي البدائل؟ هنا جمعت لكم 4 بدائل عن جيلاتين المستخرج من الخنزير أو الجيلاتين الموجود في الأسواق المجهول المصدر. أولا، بدائل الجيلاتين مجهول المصدر أو جيلاتين المستخرج من الخنزير هو الجيلاتين المستورد من البلدان الإسلامية. أعتقد أن الدول الرائدة هي دول شرق آسيا مثل ماليزيا تهتم كثيرا بهذا الموضوع. ثانيا، الجيلاتين المصادق عليه من جهة شرعية أو هيئة مخولة بإصدار شهادات الحلال. يوجد في بعض المحلات العربية أو المحلات التركية، المهم الموجودة في أوروبا، هنالك دائما بضائع مختومة وممهورة بأختام لهيئات شرعية مخولة بإصدار شهادات الحلال، وهي متوفرة بكثرة. ثالثا، هنالك الجيلاتين المستخرج من الأسماك، يستخدم في تطبيقات معينة، قد لا تكون من أجل تناول الحلويات مثلا. رابعا وهو الأهم، هنالك معاملات قوام. طبعا الجيلاتين يعتبر من معاملات القوام، كنا شرحنا ما هي معاملات القوام في فيديو سابق، الرجاء مراجعته. معاملات القوام، هنالك إذن معاملات القوام ذات الأصل النباتي والتي يعتمد عليها النباتيين بشكل رئيسي في أطعمتهم، مثل الآجار آجار، البكتين، النشاء، كثير من معاملات القوام. يعني هنالك كثير منتجات يمكن فيها تقديم نفس المنتج ولكن بوضع مواد من أصل نباتي، وليس هنالك ضرورة لوضع الجيلاتين. فهنالك الحمد لله متوفر لدينا خيارات 4 لتناول المنتجات التي تحتوي على الجيلاتين أو على بدائل الجيلاتين. يعني هذا يدلنا على عدم ضرورة تناول الجيلاتين المستخرج من الخنزير خاصة. هذه الخلاصة الآن. الخلاصة تقول: بالنظر إلى الخلاف في آراء المختصين والخبراء، يرى الشيخ بدر الحسن القاسمي، وهذا رأي للشيخ بدر أيضا، أنه من الأفضل ألا تستعمل هذه المادة إذا كانت مستخرجة من جلود وعظام الحيوانات التي يحرم أكل لحومها، والتي نتكلم عنها الخنزير بشكل عام بشكل خاص. إذا الخلاصة: تجنبا للشبهات، هذا الرأي الذي نحن مقتنعون به، قد لا يمثل شريحة من الناس. هذا الرأي الذي نحن مقتنعون به، أن الجيلاتين المستخرج من الخنزير وموجود ببعض المنتجات مثل الحلويات الخاصة بالأطفال هو مؤثر، هو لم يتم استحالته بشكل كامل. يوجد بدائل
كثيرة. هذا كل ما لدينا. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وعمل إعجاب ومشاركة المقطع على أوسع نطاق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.